تخيل معايا لو قلتلك إن في سفاح اعترف إنه قتل أكتر من 19 طفل. مش بس قتلهم، ده كان بيعمل حاجات ممكن ما تتخيلهاش، والمحكمة حكمت عليه بالإعدام أكتر من مرة. سفاح مرعب نهايته أكيد في السجن أو معدوم. لكن اللي حصل إن بعد 17 سنة من المحاكمات السفاح ده طلع براءة. القضية اللي هزت البلد بحالها رجعت لنقطة الصفر، وسابت وراها سؤال واحد مرعب: لو مش هو اللي عمل كده، يبقى مين اللي قتل أطفال قرية نساوي؟ أهلا بيك، أنا إسلام، والنهاردة في حكاية هنفتح ملف بيت الرعب في قرية نساري في الهند. القصة اللي العدالة فيها كانت أغرب من الخيال. قصتنا بتبدأ في 29 ديسمبر 2006 في مدينة نويدا الهندية، وتحديدا في حي راقي اسمه قطاع 31. حي كله فيلات فخمة وشوارع نظيفة، لكن وسط كل ده كان في بيت واحد شكله غريب، كأنه مكان مهجور من فيلم رعب. قدام البيت في بلاعة صرف صحي مسدودة على طول بالزبالة. محدش كان يتخيل إن البلاعة دي هي بداية اكتشاف أكبر كابوس في تاريخ الهند الحديث. في اليوم ده الأهالي بلغوا عن ريحة وحشة طالعة من بلاعة، ولما العمال بدأوا ينظفوها لقوا أول صدمة: أكياس بلاستيك جواها بقايا هياكل عظمية لأطفال. في الأول كانوا 8 هياكل، لكن مع استمرار الحفر في البلاعة وفي الحديقة الخلفية للبيت العدد فضل يزيد ووصل ل 17، والبعض بيقول إنهم أكتر من 30 جثة. الدنيا اتقلبت، البلد كلها بتتكلم عن بيت الرعب اللي كان بيخطف الأطفال من قرية فقيرة جنبه اسمها نساري. التحقيقات كشفت عن جرائم ما يتصورهاش عقل. الشرطة قبضت على شخصين: صاحب البيت رجل الأعمال الغني مونيندر سينج باندهير، والخادم بتاعه الهادي سوريندر كولي. لكن ازاي شخصين زي دول، واحد غني ومتعلم والتاني خادم بسيط، يكونوا هم أبطال المسرحية المرعبة دي؟ وقبل ما نجاوب على السؤال ده، تعالوا نعرف الأول مين هم ضحايا بيت الرعب، ومين هم المتهمين اللي حيروا الهند كلها. عشان نفهم اللي حصل لازم نعرف إن بيت الرعب ده كان واقف على خط فاصل بين عالمين. من ناحية بيطل على قرية نسار الفقيرة اللي سكانها مهاجرين بيشتغلوا باليومية، ومن الناحية التانية بيطل على مدينة نويدا الحديثة والراقية، والقضية كلها كانت صراع بين العالمين دول. الضحايا كانوا كلهم تقريبا من أطفال قرية نساري، بنات زي بنكي ساركر اللي عندها 20 سنة، وطفلة عندها 7 سنين اسمها آرتي، وطفلة تانية 5 سنين بس. على مدار سنتين كاملين 2005-2006 أهاليهم كانوا بيروحوا أقسام الشرطة يبلغوا عن اختفاء ولادهم، لكن محدش كان بيسمع لهم. الشرطة كانت بتقول لهم بمنتهى البرود إن ولادهم مش قاصرين وإنهم أكيد هربوا من البيت. الإهمال ده كان الدرع اللي القاتل استخبى وراه. محدش كان بيدور على الضحايا لأنهم ببساطة فقراء ومش مهمين في نظر النظام. أما المتهمين فكانوا من عالم تاني خالص. الأول هو مونيندر باندهير، صاحب البيت رجل أعمال غني ومتعلم في أرقى مدارس الهند، لكن حياته كانت فاضية، عايش لوحده في الفيلا دي بعد فشل جوازه، ودوره في القضية فضل غامض ومحير. والتاني هو سوريندر كولي الخادم، وده الشخصية المحورية في القصة. كولي جاي من قرية فقيرة من طبقة الدالت اللي هي أدنى طبقة في المجتمع الهندي. حياته كانت عبارة عن فشل ووحدة، ساب مراته وعياله علشان يشتغل خدام، لكن اللي ما كانش حد يعرفه هو اللي كان جوه دماغه. التحقيقات كشفت إنه هو اتعرض لاعتداء جنسي في طفولته، وإنه من هو مراهق كانت عنده خيالات مريضة عن القتل والجنس مع الجثث وحتى أكل لحوم البشر. البذور السامة دي كانت مستنية بس اللحظة المناسبة عشان تطلع وتتحول لأبشع كابوس ممكن تتخيله. في الأول المحققين لما بصوا الكلي استبعدوه، كان شكله ضئيل وخجول ومستحيل يعمل الجرايم دي. لكن في التحقيق الخادم الخجول ده تحول لوحش هادي، واعترف بكل حاجة ببرود أعصاب صادم ومن غير أي ندم. كولي حكى طريقته البسيطة والمرعبة، كان بيستدرك الأطفال اللي بيلعبوا في الشارع للفيلا بحجة إنهم هيديهم هدايا وحلويات. أول لما الطفل يدخل كان بيخنقه لحد الموت، لكن الموت ما كانش النهاية. كان بياخد الجثث لحمام في الدور اللي فوق، وهناك كان بيبدأ حرفيا طقوسه الشيطانية. كولي اعترف إنه كان بيطبخ أجزاء من ضحاياه وياكلها، أما باقي أجزاء الجسم فكان بيحطها في أكياس ويرميها في البلاعة أو يدفنها في الحديقة الخلفية. لما سألوه عن دوافعه لخص كل الرعب ده في 3 كلمات: مارو كاتو كاو، واللي معناها
اقتل، قطع، كل. بالنسبة للمحققين الاعترافات دي كانت زي الحل السحري. مسرح الجريمة كان فوضى، عبارة عن 627 قطعة عظم متحللة ومختلطة ببعضها، وكان من المستحيل تقريبا تحديد مين صاحب كل قطعة. اعترافات كل اللي مفصلة فسرت كل حاجة، القضية اتحلت والوحش اعترف. لكن الاعتماد الكامل على الاعتراف ده كان هو الغلطة اللي هدمت القضية كلها بعدها بسنين. القضية دخلت المحاكم وبدأت رحلة قضائية طويلة ومعقدة استمرت 17 سنة. الإعلام صور كولي على إنه وحش أسطوري وشيطان في صورة إنسان، وقارنوه بسفاحين عالميين زي جيفري دامر الأمريكي اللي كان بيعمل نفس الجرائم البشعة وكان عنده نفس الأفكار المريضة. الأحكام بدأت تصدر. كولي خد حكم بالإعدام في 3 قضايا مختلفة، وبندهير صاحب البيت يتحكم عليه هو كمان بالإعدام في قضية واحدة بس من القضايا. الموضوع كان منتهي والكل كان مستني تنفيذ الأحكام، وفجأة في 16 أكتوبر 2023 حصلت الصدمة. محكمة الله أباد العليا، وهي محكمة كبيرة، ألغت كل أحكام الإعدام وبرأت كولي وبندهير من كل التهم. طب ليه؟ لأن المحكمة قالت إن التحقيق من أوله كان رديء وفاشل، وإن قضية الادعاء كلها كانت مبنية على حاجة واحدة بس، اعترافات كولي. والمحكمة شككت في طريقة الحصول على الاعترافات دي، وقالت إنه لا يمكن الاعتماد عليها لوحدها كدليل إدانة، خصوصا مع عدم وجود أدلة جنائية قوية ومستقلة تربط المتهمين بالجرائم بشكل قاطع. بمعنى تاني، البراءة ما كانتش إعلان إنهم ملهمش ذنب، لكن كانت إدانة للنظام كله، كانت شهادة بفشل الشرطة والتحقيقات في تقديم قضية سليمة. بعد 17 سنة من الرعب والمحاكمات رجعنا للسؤال الأول: لو مش كولي وبندهير يبقى مين؟ وهنا ظهرت النظريات اللي بتحاول تفسر اللغز ده. النظرية الأولى: كولي هو السفاح فعلا، لكن التحقيق كان فاشل. النظرية دي بتقول إن كولي هو القاتل فعلا، ملفه النفسي بيطابق ملفات أخطر السفاحين في العالم. خيالاته المريضة من الطفولة واعترافاته التفصيلية كلها بتشير إن هو المجرم الحقيقي. لكن اللي حصل إن الشرطة من غبائها فشلت في جمع أدلة مادية تدعم الاعترافات دي، وده اللي خلاه يفلت من العقاب. والنظرية التانية: كولي كان الشرير المناسب، بتقول إن الشرطة والمجتمع كانوا محتاجين وحش عشان يرموا عليه اللوم ويهدوا الرأي العام اللي كان غضبان. ومن أفضل من كولي، خادم فقير من طبقة منبوذة ومنعزل، كان كبش الفدا المثالي. يمكن يكونوا ضغطوا عليه عشان يعترف وقفلوا القضية على كده علشان يريحوا دماغهم. والنظرية الثالثة عن شبكة تجارة الأعضاء، والنظرية دي الأهالي بتوع قرية نساري نفسهم كانوا مقتنعين بيها. كانوا بيقولوا إن في شبكة منظمة لتجارة الأعضاء البشرية هي اللي ورا اختفاء الأطفال، والدليل إن كتير من جثث الضحايا كان الجزء بتاعها مفقود. لكن لسبب غامض الشرطة والتحقيقات تجاهلوا الخيط ده تماما ورفضوا يحققوا فيه. السؤال هنا: هل تجاهلوا الخيط ده لأنه بيورط ناس مهمة أو شبكة إجرامية أقوى من إنهم يواجهوها؟ وهل كولي كان مجرد أداة صغيرة في عملية أكبر وأبشع بكتير؟ في النهاية فضل بيت الرعب واقف مكانه كشاهد صامت على الفشل. كولي وبندهير أحرار، وأهالي الضحايا تساووا من غير عدالة ومن غير حتى إجابة على سؤال: مين اللي قتل ولادنا؟ قضية نساري ما بقتش مجرد قصة عن سفاح آكل لحوم بشر، لكنها بقت حكاية تحذيرية عن إزاي العدالة ممكن تضيع، إزاي صوت الفقير ممكن يختفي، وإزاي أسهل قصة مش دايما بتكون الحقيقة. والأشباح الحقيقية في القصة دي مش أشباح الضحايا بس، لكن شبح الحقيقة اللي فضلت ضايعة. مهتم أسمع رأيك في التعليقات، تفتكر مين اللي كان ورا بيت الرعب في نساري؟ ولو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناة، وأشوفك إن شاء الله المرة اللي جاية في حكاية وقصة جديدة.